واش ممكن هاد التقنية اللي تحرير المشاعر كتساعدنا باش نقصوا من كمية التوتر عندنا؟ من اكثر الاشياء اللي كنشوفوا في العيادة عندنا هي هاد الحالة اللي كيف ما ذكرتي ديال stress. الناس تيجيو كيقول لك انا بغيت نتخلص من stress، donc حنا تنخدموا معاهم، لان des fois تيكون هذاك stress اللي تيكون هو ظاهري ما كيكون الا symptôme، الا عرض من الاعراض. ممكن يكون عرض من ديال واحد، كيف ما قلنا، صدمة من الصدمات اللي عاش ممكن في الطفوله. نمشيو la base، يعني كنحيدوا المشكل من الاصل. donc ملي تنحيدوا المشكل من الاصل، فالعرض automatiquement كيتختفي تماما. كانت عندنا واحد الحالة مثلا ان واحد السيدة كانت عندها فوبيا ديال الطائره. ملي جينا نغوصوا في اعماق المشكل، لقينا انها كان عندها مشكل ديال الفقدان، فقدات الابن ديالها وهو رضيع. alors دابا انت الا بانت لك الحاجة ما عندها حتى شي علاقة ببعضياتها، alors que هذا هو السبب الرئيسي. هذاك الشيء علاش كنقول لك كنمشيو نغوصوا في الاعماق، يعني ذاكره الصدمات تماما وذاكره الجسد تماما. ملي مثلا انايا الشخص اللي كيجي عندي كنبغيه يولي يعتمد على نفسه، يعني ملي يكون بوحدو يقدر يهبط هذاك le stress، يقدر يدير. donc كنوريه نقط اللي ساهلين من لينا كاملين، اللي منهم نقط اللي في اليدين، d'accord، اللي غنوريهم لكم دابا. هنا في القنت ديال الاصابع ديالنا تنتابوتيو فحال هكا، تنتابوتيو هكا، و en même temps انا تنتفكر هذاك الحدث اللي معصبني ولا هذاك الحدث اللي مقلقني، وانا تنتفكر فيه وتنفكر فيه وانا كنتابوتي وانا كنتابوتي، وهذاك stress اللي عندي في نهاري تماما كنتابوتي وانا تنفكر فيه. بشوية بشوية كنحس راسي انني بدا le système nerveux central ديالي، الجهاز المركزي العصبي المركزي، كيترخى وكيهدأ، فهمتي؟ au même temps اللي مهم، حنا كيف ما قلت لك في العيادة كنرافقوا هذا الشيء بواحد la respiration كنسميوها la cohérence cardiaque، كنرافقوها بزاف ديال الاشياء اللي كتسرع لينا في العمل وكتسرع لنا، كتعطينا نتيجة احسن. ملي كنكونوا في العيادة وتنكونوا بغينا نحلوا واحد المشكل، و surtout الا كان مشكل معقد، راه ça peut prendre jusqu'à 20 minutes، 15 à 20 minutes.